محمد وآل محمد. مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء، ان شاء الله يا ربي، والترتيبات، الامور الحلوه. تقدم مصورنا، تقدم سريع، عبر الشارع تروح تدعم. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ الله شوية يسلمك. من وقتك، ممكن شوية من وقتك؟ اليوم احنا بمحموديه ونتشرف بكم وعلى راسي. ايش حاب تقدم نصيحة لابو الدراجة الرياضي وابو السيارة الرياضي يطلع اصوات مزعجة ويزعج العالم؟ والله طبعا يطلع اصوات مزعجة ويزعج العالم واذية للناس. واذية للناس. نعم، عليك على الكاميرا. ايش حاب تقدم له نصيحة من عندك؟ والله قدم له نصيحه، لا يظل يطلع اصوات ويشيل هاي الصالنصه مال الدراجات مال والهاي. الدراجات، إيه. إيه. يعني تقدم له نصيحة يعوف الصالنصه والدراجات وهاي السوالف. قدم له نصيحة يعوفه. يعوفهن. يعوفن ويبتعد عنه. ويبتعد عنهن. لان ذول مال الشباب، ذول الطايشين. الطايشين مال الشباب. ايش حاب بعد تقدم له نصيحة؟ والله هي هاي قدمت له نصيحه. نصيحة. شكرا لك حبيبي، وان شاء الله حبيبي. بالتوفيق. مستمرين في برنامج.